ككل صباح وقبل طلوع الشمس اعتاد عزيز بوماد على القيام بالركض هنا بكورنيش عين دياب، لكن في 24 من أكتوبر الماضي تعرض لهجوم مباغت كاد أن يتسبب له في عاهة مستديمة بعد تعرضه للخدش ثم للعض على مستوى فخذه الأيمن. خرجوا لي الكلاب الضالة، تفاجأت، قاومتهم وفي الاخر اربعه ديال الكلاب الضالة قاومتهم، وفي الاخر كانت عندي واحد بليسير في الكويس ديالي. الدري ولدي جاي على الموطور، خرجوا ليه 4 ديال الكلاب، الوقت اللي جاي هرب عليهم جا في حفره في الشونطي طاح، جا كله محروق. والمشكل دابا اللي مطروح هو حتى الناس بحال مثلا الا شي واحد عنده شيكل ما كيعرفوش فين يمشيو. بالنهار تخلد هذه الكلاب الضالة للراحة، عندما يحل الليل تنتشر عبر الأزقة والشوارع وأحيانا تطارد المارة. بدافع الجوع تغزو هذه الكائنات المدينة. أكبر تجمع لهذه الكلاب محيط ميناء الدار البيضاء، حيث تتوفر الأسماك ونفايات المطاعم وكذا المخابئ تتكاثر بشكل يدعو للقلق. تنضاف إليها كلاب تخلى عنها أصحابها وأصبحت متوحشة. وقعوا لنا مشاكل ماشي مشكل، شي 4 الحالات ولا 5. وفي نظرك منين تيجيو هاد الكلاب؟ تيجيبوهم دوك لي غارديان دي نوي ديال الليل. الصحافة الوطنية تناولت الموضوع في أكثر من مناسبة. كلاب تحفر المقابر بحثا عن الجثث، تهاجم الدواب والمواشي عندما يشتد بها الجوع، حيث تتحول إلى ذئاب في المناطق الجبلية والصحراوية. والحل لخفض أعداد هذه الكائنات تقوم خلية لمحاربة الكلاب الضالة. الدار البيضاء تتوفر على 8 وحدات. عبد الغفور موسطى ومنذ 6 سنوات وهو يقوم بجمع الكلاب الضالة، لكن يبقى هذا الأخير في واجهة الاعتداءات. كاين بزاف ازعاج فين ما مشيتي في الكاليانات وفي احياء عشوائيه بزاف. ما تيخليكمش تديو الكلاب؟ لا ما تيخليوناش، تيهاجمونا بكل، ما تيخليوش يهزوا كاع الكلاب، يشدوا الكلب تيخرجوا لنا بالجلاوه بالعصي. عمر شي مره عضك شي كلب؟ عضني بزاف في الدار، مريسكين. عندما تكون وجها لوجه امام كلب مسعور فانتظر الأسوأ في غياب أبسط وسائل الوقاية، دون الحديث عن الأجر الزهيد الذي يتقاضاه أصحاب هذه المهمة الصعبة. والناس اللي مسؤولين على السير الشأن المحلي خصهم يحسوا بهذا الشيء، لان فعلا الاخوان ديالنا ديال الفرقه ديال محاربه الكلاب الضاله راه تيفيقوا في 3 الليل في 4 الصباح وتيواجهوا الكلاب الشرسه الخطيره جدا. هذا ناهيك على الفيروس اللي كيطلق الكلب، واحد الفيروس خطير. نحن بدورنا نطرح السؤال: من أين تأتي جيوش الكلاب الضالة وكيف تتناسل في المدينة؟ احنا الآن وصلنا المعدل ديال 1300 كلب اللي كنشدوا في مدينة الدار البيضاء في الشهر، ولكن كل شهر كنلقاو هذا نفس العدد وغادي وكيتزاد. الجماعات القرويه المجاوره هي مصدر ديال دخول هذا الكلاب لمدينة الدار البيضاء. كلاب تقوم بهجرة جماعية إلى الدار البيضاء، أما السكان فقد أصبحوا يتعايشون مع خطر يختبئ هنا وهناك.